السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبأحسن حال. تعالوا بقى هوريكم هركب ازاي نص الياقة دي كده. طبعا انا كنت عاملة الخطوات ديت اللي انا عملتها السوستة، وركبت الكتف وركبت الجيوب، كان في اللايف وكان واقف على التركيب النص الياقة، واركب الكمام واركب القمر بتاع الكمام. فتعالوا اقول الاساور بتاعه الكمام. فتعالوا اقول لكم بقى اعمل ايه كده. هنا طبعا بعد ما حضرت النص الياقة دي معايا، ببدأ كده احطها على الحرف بتاعة الرقبة. ببدأ من سقوط الصدر كده من قدام يا جماعة، وبحطها وابدأ امشي بعرض الدواس بالزيادة اللي انا سايباها. وان شاء الله هبقى اعمل لكم فيديو تاني لوحدي ازاي اعمل الياقة دي واحضرها والخطوات بتاعتها. وهنا طبعا انا كنت معلمة متلتة الياقة معايا عشان اركبها وتبقى الخطوات سهلة بالنسبة لي واعرف اشتغل وما تبقاش في حاجة صعبة عليا. هنا بدأت ان انا اركبها معايا كده، وبمشي مع الدوران يا جماعة. الدورانات اللي في الرقبة بمشي معاها، ما بمشيش خط مستقيم، فخلي بالكم. وببدأ اشوف البداية والنهاية عشان خاطر الطرفين بتوع الياقة لازم يكونوا قصاد بعضيهم، مش واحدة عالية وواحدة واطية. بصوا انا ببص ازاي كده عشان خاطر اشوف كام سنة في السوست انا واخداهم في اول واحدة عشان اخدهم في تاني واحدة. وببدأ امشي معايا كده اهو. وخلي بالكم الخطوات سهلة جدا بس عايزة شوية تركيز. وبعد كده تعملي اللي انت عايزاه. اهو بصوا ماشية كده اهو. اللهم بارك، جميل جدا، حلو جدا. بس كده بعد ما خلاص بعمل عليها فرماتورة كده بس بالراحة عشان خايفة احسن الابرة تتكسر. بصوا اديني ركبتها هي كلها. بصوا التشريب واحد ازاي يا جماعة، التشريب واحد ما فيهاش تشريب كبير قوي. هنا بصوا بقى هبدأ اتني كده، الفها كده او ردها كده. بصوا اهي. ابدأ الاول اشيل معايا السنان الزيادة دي، بشيلها عشان خاطر ما تجيش عليها الابرة وتكسرها اهي. بصوا بشيلها بسن القصافة، التلات سنون بتوع السوستة اهي. شلتها واشيل برضو الاتجاه التاني. طبعا لو عندك بنسة بتتشال بسرعة. البنسة مش بنسة الشعر يا جماعة، البنسة اللي هي الادوات دي بتتشال بسرعة جدا. انما القصافة بقى عشان ضعيفة فبشيلها صعب. فهنا بصوا خلاص كده، خلاص هشيلها وابدأ بقى ايه ارد معايا الياقة. بصوا اهي بردها كده يا جماعة، اعدل معايا كده الخياطات وارد اهو. احطها تحت المكنه واعمل الفرموطه بتاعتي وابدا ادخل بقى الزيادات دي جوه وامشي كده اهو واحده واحده. والعلامات اللي انا كنت مركبه عليها هي اللي هرد عليها يا جماعه. العلامات اللي انا كنت عاملاها هي اللي هرد عليها. معلش طبعا بقى انا كنت محضره اللي هي دي في اللايف ووريتهم ازاي اعلمها. بس ان شاء الله باذن الله معايا واحد تاني ده خطواته هصورها وهنزلها لكم ازاي انا عملتها. وان شاء الله هبص كده عندي في اللايف اللي متسجل، لو لقيت اللي ديت هقصها وهنزلها لكم. اهو بص انا كده خلاص خلصت يا جماعه. جميله، من احب المراحل عندي دي تركيب اللياقه يا جماعه، ردها سهل جدا، بحبه جدا جدا، بحب اشتغلها. اهو بصوا السوسته بقى، بصوا الشكل بتاعه اهي، شايفين اهو. بصوا الاتنين قصاد بعض مظبوطين، اللهم بارك، جميله جدا. وبصوا الشيمه ازاي حلوه من ورا اهي، شايفين شغل فاخر من الاخر. ادعولي بقى دعوة حلوة كده بدل ما انتوا عمالين تتفرجوا حتى مش عاملين لايك ولا عاملين متابعة ولا اي حاجة. والفيديوهات بقى لها فترة نازلة مش عايزة ترفع، مش عارفة ليه. تعالوا بقى هنا كده اهو، صلى على النبي كده عليه افضل الصلاة والسلام، ما تبقيش بخيلة ها. وابدأ كده اهو بشوف الكم معايا، اللهم بارك، طلع مظبوط جدا. ابدأ بقى كده باخد الخياطة بتاعتي اهي. هو بس عرض الدواس. وابدأ هنا كده بسيب المسافة بقى بتاعت العصفورة بتاعت القمر بتاعت الاساوي، مش عارفة ليه راكبة معايا قمر، بتاعت الاساوي بتاعت الكم. هنا طبعا كانت الماسورة بقى فضيت. هبدأ بقى ايه اعدلها كده، اغيرها اركب واحدة تانية اهي. بصوا خلي بالكم والله الخطوات سهلة جدا، ما تفضليش تقولي اصلي الباترون مش عارفة بيتقص ازاي ودي بتتعمل ازاي. ياما الحاجات دي كلها سهلة، انت ركزي على حاجة واحدة وركزي على حد واحد وابداي قصي. طب انا ما بعرفش اطلع البراح بيطلع الحاجة بجيب المقاس بيطلع معايا الحاجة ضيقة لا اما واسعة قوي. خلي بالك الحاجة لو واسعة تعرفي
تظبطيها وتضيقيها، انما الحاجه لو ضيقه صعب شويه عليكي في الاول انت تعرفي تظبطيها. انما احنا عشان خاطر في المجال بنعرف ازاي ايه ممكن في طريقه كده بندخل فيها قماش تاني بنوسع. بس طبعا مع الاستمرار ومع الشغل خلاص ما بقاش في حاجه اسمها الحاجه تطلع صغيره، خلاص بقت الحاجه بتطلع مظبوطه، ممكن تبقى كبيره 3 سنتي او 4 سنتي. ودوت بيبقى من طلب الزبونه، يعني الزبونه بتقولك زودها شويه عشان خاطر بيكونوا عارفين التقلبات وكده بتاعت الشتاء، فممكن يلبسوا حاجة تقيلة من تحت او الوزن يزيد او كده يبقى الحاجة مظبوطة عليهم. هنا بقى بنصص الكم كده بتاعي عشان هركب على الكتف. خلي بالكوا الخطوات ديت انتوا شايفينها تافهة بس مهمة جدا وانت شغالة بتريحك. بحط كده بقى الخياطة بتاعت تحت الباط على الكم برضو كده من تحت، واحطها وابدا بقى ادخل الكم كده جوه الشميز او البلوزه، وابدا امشي كده معايا الدورانات بتاعتي. ممشيش خط مستقيم يا جماعه، امشي بنفس الدوران اللي انا عاملاه في الكم. وانا عامله الدوران ليه؟ بلاقي ساعات كده ناس ماشيين خط مستقيم وسايبين الدورات دي خالص، معرفش ليه، الاقي الكم شالح في الاخر. بس كده وهلفها كلها اهي. يلا بقى لو مش عامله متابعه اعملي متابعه، لو بتتفرجي على اليوتيوب ما تنسيش تعملي اشتراك وتفعلي الجرس عشان كل جديد ينزلك، ما تبقيش بخيله. اهو بص هنا بقى ببدأ اعمل الكم التاني بركبه برضو اهو. حطيت الخياطة تقفيل الكم مع تقفيلة تحت الباط، وادخل الكم كده جوه الشميز، وببدأ كده امسك معايا الكم كده عشان خاطر ما فيش حاجة تسقط مني، وبمشي خطوة خطوة كده بالراحة اهو، والف الكم كله. والله يا جماعة انتوا شايفين الحاجات دي صعبة، بس مع الاستمرار كل مرة بتعملي حاجة بتطلع احسن من الاول. وما تسمعيش كلام حد يقولك اصلك شغلك وحش، اصل شغلك مش عارفة ايه. خلي عندك ثقة في نفسك يا لوزة، ما تخليش حد يكسر مقاديفك. هنا طبعا دوت انا هتنيه، بس هتنيه في الاخر خالص مش هتنيه دلوقتي. لما بس اشوفها الاول تقيسه، واشوف لو ممكن عايزة تضيق شوية، تاخد سنتي من الجنب شوية كده. عايزة اتني التانية اللي تحت تبقى على نضيف، ما تنيش وبعد كده ارجع ضيق تاني، فانا بسيب التانية دي في الاخر خالص. ده بقى الاسويرة بتاعتي يا جماعة. بصوا بقى انا بعملها ازاي. بتني تانية واحدة كده من اتجاه واحد زي ما انتوا شايفين اهو. طبعا ده الفازلين بكون لازقاه اهو، بلزقها بتنيها تانية واحدة، واجي كده احط الحتة اللي مش متنية اهو، اطلعها بره شوية اهو كده، اطلعها بره شوية. بصوا انا كده قست الاتنين وقلت اشيل منهم بتاع سنتي عشان خاطر شفت قست الطول بتاعها، لقيته طول الكم هيطول قوي فشلت السنتي ده. وارجع كده احط الاتنين على بعض الكم على الاسوره اهو، بطلعها بره شويه يا جماعه عن الكم، وابدا الف بقى الاسوره الكم كله والاسوره اهي. انا كنت عامله كسرات كده فورت يا جماعه عشان اعمل فيها الكسره اللي هي بتاعت ايه الاسوره اهي. بصوا اهي، بخلي الاتنين قصاد بعضيهم بس كده اهي، شايفين اهو. ببدأ الف كده اهي بعرض الدواسة يا جماعة، بس سهلة بسيطة ما فيهاش اي حاجة. بعد بقى معايا الكم كده بقلبه عشان ابدا ارد. بصوا بقى بعمل ازاي الاسوره، ركزي انتي وهي يا لوزة. بصوا بتنيها ازاي كده اهي على الحرف الخياطة اللي انا خدتها اهي، واخد الزيادة دي اهي. سهلة وبسيطة جدا. خلي بالك في طرق تانية اصعب من كده، بس دي سهلة. اولا بتضمنلك ان الاسوره هتطلع قد الفتحه بتاعه الكم بالظبط، مش تحضري الاسوره وتيجي تركبيها تلاقيها كبيره شويه صغيره شويه، لا، الطريقه دي بتخليلك الاسوره قد الفتحه بتاعه الكم بالظبط اهو. بصوا انا كده قست اهو، لقيت ايه تمام تمام اهي. هشيل بقى الزيادات بتاعتي دي كلها كده، وابدا بقى ايه ارد معايا الاسوره على نضيف. خلي بالكم الطريقه دي سهله جدا جدا وحلوه والنتيجه بتاعتها مضمونه. بصوا ببدأ بقى كده واردها واطلع البوز بتاعها اهو، واخليها بقى كده على المعدول، وابدأ بقى ارد معايا اهو. بصوا ابدأ ارد معايا. خلي بالكم يا جماعة ان اخر فترة كنت شغالة فيها في مصنع، كنت بشتغل في رد الياقات وحط الدواسة الشيمة وايه عن
فالصراحة الشميز ده فكرني بايام الصراحة جميلة جدا وبحبها جدا. هتقولي ده شقة، اقول لكم لا والله ده عز مش شقة. انا واحدة من الناس بحب الشغل، ما بحبش الكسل الواحد يفضل قاعد كده. اي نعم الشغل البيت بيبقى اصعب من الشغل، بس لا انا بحب الشغل وبحب الاتنين الصراحة. بص اهو رديتها خلاص، بعمل عليها بونت كده من فوق. بصوا الشكل، الكسرة انا عملتها اه. هعمل بقى كده بونت من فوق، خياطة من هنا اهي. لو وصلت لغايه هنا بقى تصلوا بينا على النبي عليه الصلاه والسلام، واللي مش عامل متابعه يعملني. ولو عايزين تشوفوا شكله النهائي، عايزه اشوف تفاعلكم مع الفيديو ده ايه، واكتبوا لي في الكومنتات ان انتوا عايزين تشوفوه، وانا هنزل لكم الفيديو ومش هبخل عليكم. هوريكم شكله النهائي بقى عامل ازاي. ها، سلام.